زين ابوه كان شلون يحط اللقمة بحلقة، شلون يحط راسه على المخدة، ما يدري ببناته شكلين الشربه. ما غلط بينا. ايه؟ جاعد بس عدت وهي هم تقول له لا تمشي لي. هي تقول له تمنعه؟ ايه، وياخذ حكي. لا حول الله. زين هنا هسه انت تاكلين شو الشربين؟ هاي عايشين بالضيم حال، ابونا يقول ما عندي امكانية وعافان. ايه. يقول لهم ما اقدر ادير عائلتي. علاش ما يقدر يدير عائلتي؟ منين جت هي؟ ما عندها فروخ شال، عندها توا واحد توا صار. يجيب له حليب واحنا ظالم بالضيم حالنا، عاد صار خينا كل ما اكل اغويطيت حليبه ولا بالضيم. طق جفاف من الجوع. منو طق جفاف؟ من الجوع. اخوك؟ ايه، حتى عندها ام حليب اسمه ذهب باعت. ايه. وكلها تقول بعاد الخاطر. امي ما مخليتنا بعز. خوش. حتى لا تدين دين نجيب لنا غموس. ايه. ظالم بالضيم حالنا. وتالي؟ تعالي هالمعايوفين بالضيم. زين هسه انت لا ام ولا ابو؟ لا ام ولا ابو. منين الاكل تجيب لنا؟ لك كميميتنا ساتر علينا، كميميتنا نجيب، إيه كميميتنا، ام النخلة نظل بالضيم حالنا. نطلب من الوادم نظل بكوت. بس الكمية لا عندنا شي ولا شي. على الكمية عايش. على الكمية. وحشة وحشة. اي وحادي. أم كان ما ترد كان الوحش كان تظل هنا وياه، يعني ما له علاقة يظل يمشي. هي مشت الله ويرتاح. واحد يجيب كم ملابس، ابوه كان يوم من الايام جاب كم كسوه بالعيد. لا لا، حتى بالعيد ما يسلم علينا. والله؟ والله. ليش؟ ليش ما يريد. سويت الا انت ما اريد شيء. كل ما بسوي له. هو كرهنا وكرهنا وياه. لا حول ولا قوة. تبوهن؟ ايه نبوهن. عايفن انت؟ عايفن. ليش عايفن؟ ما عندهم امكانية. منين اجيب لي؟ هنا 20,000، هاي تريد 10، هاي عندها فروخ على حليب. انت ايش قد ماخذ؟ ماخذ 2، كل وحده عندها 7 و8. كان تعوف بناتك الكبار؟ كان ما عندهم امكانية، منين اجيبه؟ اجيهم يوم اجيب علاقة كل واحدة 10,000 ما يسوي لي. ايه. لا عنده مال رايه، لا عنده حلال. شو ما عنده؟ وليش عفتهن؟ فما عنده امكانية. ما عنده بعد امكانية كذا. امهن وين امهن؟ امهن مشت لا له. هذا فيها 3. هذا 3 هذا 4 صغار. ما ادري بيهن ايش قد عندهن؟ حتى 3 وياها. انت ايش قد مخلف؟ خلف 12 هذول 6. احنا ضلك 9. ضلك 9. انا ما انا يعني دعاتبك حتى ما احكيها بظهرك. لا لا احكي. ايه لا إيه ما احكيها بظهرك. ضيف علينا على راسنا. يعني ما يصير اليوم ذن البنات ينعافن. اي. يعني لا وياهن والي. لا ما. ولا وياهن زلمة بالبيت. انتم اذا انا عايل بهاي الحكاية قولوا لي. لا ما عايل. وانت جيت بالصدفة هسه. اي. بالصدفة جيت. انا ما ادري. ذني اليوم ما ينعافن لوحدهن. ليش؟ لان لا قدرن يشتغلن، لا قدرن ما يجيب، مين ما اي يعني وما عندهن حلال. لا ماكو. اسال يعني انا اسال شلون مثلا واحد ينام بالليل وعنده 3 بنات 4 بنات لا اكل ولا شرب ولا يمين تربين وجين بس ما عندهم امكانية مثلا نعطيهم، شوف يشتغلون يعطين 10,000. عينك عليهن، احنا اليوم راح نقوم لهم بالواجب. ولا في خدمتكم ونعم الله عليكم. وانت يعني بهالموقف هذا كون تعدل بها القصة هاي. ان شاء الله. زين كون تعدل بها. زين يعني هسه يا مرتك الصغيرة موجودة؟ موجودة. ايه تظاهر تفضل الصغيرة. لا شوي ما ها؟ لا ظاهر تفضل الصغيرة. عمي ترد ام كن؟ اليوم ان شاء الله ما اطلع منا لما نرد ام كن. خوش؟ اي والله يمه. بارك الله فيك، الله يوفقك، الله يحفظك. وانت هم ويانا نريدك. انا هم رجتك. انا هم وياك.